تدرون كلش اختنقت، واول حلقة لي بالبصرة وتريد تبكيني. الله يخليك. هي مشكلة. اول مرة احس بنعمه وجود امي. مشكلة. شنو مشكلتك؟ فقدان الأم والأب وأنت صغير. متوفين؟ لا، الوالد أصلين؟ موجود بس ما عايش وياه، الوالدة توفت وأنا صغير، فمرينا بهواي ظروف صعبة بدون بالحياة. الوالدة. اي، يعني عندي بيت بقصيدة يقول: بعدنا بلا عرس والوادم تقول ما حد عرس بذول اليتام. سودة علي. شايفة بعد هاي الناس من تسألك، الناس تسألك يمتى تعرس، يمتى تتزوج. وانت يتيم اصلا. اي، فانا رحت للمقبره حاكي والدتي. الله يرحمه. قصيدة كاملة هي، اقول لها: يما بعدنا بلا عرس والوادم تقول ما حد عرس بذول اليتام. سودة علي. اي والله. زين، اقرا لي هاي القصيده، حافظها؟ حافظها هي. يلا زين، انت تكتب غزل او شيء لو لا؟ إيه، كل شيء اكتب. خلاص تسمعني على الوالده، يعني من رخصه مصورنا، يعني بعد لازم استغله، ما يخالف مخرجنا؟ يلا سمعني قصيدة على الوالدة وقصيده غزليه. صح. هاي ما شلون يكتب هذا الولد مخيف. الله يسلمك. يلا. انا ما زايرها نهائيا 14 سنه. ليش؟ بعد صغير وما ما تعرف شيء. اعرف الوضعيه. زين. رحت لها كبران، متغير، ملامحي متغيرة، وصلت الله لها يرحمها. للقبر، الله يرحم والديك، قلت لها: يمه مالك عرف بي، مضيعة وليد، اريد اضحك وراويك ابتسامه، تتذكرين اخر ضحكه وياي؟ ضحكنا وبينا الضحكة ندام، النهد ما قلتي يا ابني يا ابني لوحدك نام، لهسه وانا ادور ليل انام، لهسه بلا غطا، ومن يعبر الليل يفززني البرد فزة حمام، عرفت الغيرت برسوم الايام، عرفت الشايل بصدر القيامة، يما هذا انا الغريب الما لقمتون تشيل جنازته وتفزع عمامه، يما تنغصت من عيشة العوز، من ضيم المصايب والملامة، بعدنا بلا عرس والوادم تقول ما حد عرس بذول اليتام، يما بعدنا بلا عرس والوادم تقول ما حد عرس بذول اليتامى، يما من ضيم يردني للضيم، ويجي المرتاح يقتل سم كلامي، لا تبكين يما العالي موجود، يجي يوم ويعرسون النشامة، ويجي يوم نتلاقى بغربة الموت، وترد العافية لحضن اليمان، ترد العافية لحضن اليمان. ليش هيك؟ شو تسوي بعد؟ انت تدرون كلش اختنقت، واول حلقة لي بالبصرة وتريد تبكيني. الله يخليك. هي مشكلة. اول مرة احس بنعمه وجود امي، شايف ان امي عايشه، اشتاقيت لها. مصيبة والله، مصيبة، يعني مشكلة. والله مشكلة. اشتاقيت حياة لك يما. بدون ليش؟ الأم. ليش تسوي؟ ما بيها اي طعم، والله العظيم ما بيها اي طعم حياة بدون الأم والخيانة. لا كعب عاد، ما اريد حتى شعر، ما اريد. ليش هيك؟ لا لا، غير ال mood، الله عليه. غير. خلاني اشتاق لامي، انا البارحة شايفتها، ليش هيك؟ أحد. الله يصبركم والله احنا.